تبارك الله ما شاء الله. هذه هي التفقيصه ديالنا اليوم ديال الدجاج الفرنسي. اليوم 18 جوان 2025. كتاكد تبارك الله الحمد لله بصحه جيده. ملي خرجوا راه كانوا شي وحدين فيهم سخفانين، ودابا تبارك الله ما شربوا الماء والسكر هما كلشي ناشطين تبارك الله ما شاء الله. اللهم بارك. الله اللي شاف شي حاجه عجباتو يقول ما شاء الله تبارك الرحمن. الله يسر لينا ولكم ولجميع المسلمين.